السلام عليكم الاخوه والاخوات، نتمنى تكونوا بصحه جيده. في هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشارككم الجوله ديالي في كارفور. هي جوله خفيفه وظريفه باش نتقدى مستلزمات التحليه اللي غادي نوجد. كيف ما كتشوفوا خواتاتي انا خديت هاد لاكلاص هذا وراه دايرين طريقه التحضير ديالو خلف العلبه. في الحقيقه انا تقديت على اساس غادي نصاوبو في الدار ونحضرو كامل في الدار، ولكن حيت ما بقاليش الوقت خديت حتى هذا. باش نحضروه غادي نخلطوا محتوى الكيس مع ربع لتر ديال الحليب البارد ونضربوه مزيان بالضرب الكهربائي لمده تقريبا 10 دقائق حتى كيعقد كيشد راسو. كيف ما كتشوفوا لاكلاص ديالنا ها هو دا وجد. دابا غادي نضيف عليه شويه ديال تقريبا علبه ديال اوريو كنت هرستو شويه، وعلبه ديال الحلوه ديال امانامز ولا سويتيز، المهم وكيبقى الاختيار لكم نتوما تضيفوا شنو بغيتو. غادي نخلطوهم ونجمعوهم مزيان ونديروهم في المجمد
تقريبا لمدة 5 ساعات، ومن الأحسن أن هذا لاكلاص يوجد ليلة قبل. دابا غادي نحطو في المجمد لمدة ليلة كاملة. باش نحضروا الكرة ديال الشكلاط غادي نحتاجو الشكلاط حسب القياس ديال الكرة، وشويه ديال الزبده تقريبا معلقه صغيره. انا عندي هنايا المول ديال السيليكون هو اللي غادي نستعمل باش نخدم به الكرات. نتوما ممكن تستعملوا دوك الكرات اللي كيزينوا بهم الاشجار ديال الكريسماس. دابا غادي ندوب الشوكولاته مع الزبده في حمام مريم وغادي نرجع لكم. انا هنايا ضفت ليه معلقه صغيره ديال زيت المائده باش يعطيني شويه ديال اللمعان. دابا غادي نبقاو غير ندهنوا المول بالشوكولاته باش يشد لنا الشكل ديال الكره. سمحوا لي هنا على التصوير انا سحبت لي راه مقبوطه في لاكام. كنعتقد ان الطريقه وضحت لكم، هذا هو المهم. اذا غادي نكمل على هذه الطريقه حتى نكمل لي بول كاملين وندخلهم المجمد باش يشدوا راسهم. ها هو لاكلاص من بعد ما جمد ولي بول حتى هما الكرات حتى هما جمدوا. كيف ما كتشوفوا فهما ساهلين باش يتحيدوا. دابا غادي نضيف ليهم باقي المكونات. غادي نبدا بالجينوفا، راه معروفه عندنا كيكه، وكتديري شويه ديال امانامز تتهرسيهم شويه ولا سويتيز ولا اللي بغيتي. خديت هنا شويه ديال كيندر كيت كات وخلاص. كيبقى لكم نتوما حريه الاختيار في الحلويات ولا الاضافات اللي تزيدوها.
هنايا غادي نستعمل شويه ديال الشوكولاته اللي ذوبت من قبل باش نلصق الانصاف ديال الكرات. باش نحضروا الصلصه ديال الشوكولاته غادي نحتاجوا قشده طريه وشوكولات اسود وتقريبا 8 غرام ديال بودره الكاكاو. دابا غادي نديرها على نار متوسطه وغادي نبقى نستمر في التحريك ديالها حتى يذوب الشوكولات وتجانس ليا المكونات. هذه هي النتيجه ديال الصلصه، وهذه هي النتيجه وطريقه التقديم. وبالمناسبه تقدروا تستعملوه كديسير تحليه من بعد الاكل بدل ما تحطوا الفواكه. نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم واستفدتوا منه.
تحية طيبة وشكرا على المشاهدة. ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو واشتراك بالنسبة للجدد وتفعلوا الجرس وشكرا.